Re. واش رايكم؟ شكو دايرين؟ كاش فطور؟ كاش فطور؟ كاش فطور اليوم؟ هيا نكملوا الوسمو تاعنا دقيقة. كما قلت لكم دقيقة ندير طاجين الحلو تاعي. Voilà بعد نوجدها تاع البطاطا راح نديرو كلش كيف كيف. دوكا سقمت روحي مليح، كملت الصالون تاعي، جوزت عليه نشاف، وجيت نكمل فطوري دوك معاكم. جيت نكمل فطوري معاكم. ندير اللحم الحلو اختي ما نستغناش عليه، ما نقدرش ناكل بلا به، ما نقدرش، نهبل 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 بلا طاجين الحلو. شكون كيما انا؟ شكون عندها مرض تاع حابة نخدم؟ والله غير راني عقاب. ودوك انا المقروط خليته يختي شوية يشد، نفحت لي اليوم مخلياتو نخدمو في الليل. دوكا درت له الوسمو la farce كاع يديك، خليتها تريح اختي، خليتها تريح ومن بعد نكملو. السلامة زين، قولي لي الوصفة تاعش الوصفة. اكتبي مقروط، المقروط كوشة فازو. انا باقليه الوسمو حنوتي دوك باش نبدا نحكي لك. او الحق وقت الفطور اختي، لا مازالوا زوج سوايع الفطور la fatigue اختي. قولي لهم البنات، قولوا لها بلي انا عيانه ما نقدرش نبدا نقولها 3 كيلات الكيله. يا البنات سلكوني سلكوني يا البنات. عباكم والله ما شريتش القرفه تاع الوسمو. عباكم انا والله ما نحب نخدم بهذه، والله ما شريت القرفه تاع العود كيما يقول الحلو. درتو 4 مرات في رمضان، والله السما غير راني داخله في 7. انايا number 1 في l'Algérie اللي درت طاجين الحلو بزاف. كارثة، شنو هذا الشريط؟ مشكيتش كاين كارثة، انا نموت عليها والمشكل نحبو، مشكل تاعي ونحبو. قعدت لي هذه تفاحة حسيتها راح تدبل. اغلق الباب وخرج. وكلتك واش تحوس؟ حطها في الباب. لا لا take my bring mine and take this one. Okay. Quick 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 quick. Bring mine, yeah. انا نقير هذيك التفاحة. وتعملوا بربي، تعملوا بربي بلي نسيت. نديرو كلش كيف كيف. اغلق الباب. أنا موجدة العجب اليوم. وأنا نغسل ونشلل. زيد لها شوية parce que درت بالزيادة les fruits secs، toujours انا بزياده. راح نوع في la salade اللي تحب تشوف، راح نوع في l'assiette تاع la salade وندير معكم هادو مال البوراك، هادو les quiches. Les quiches دوك نزيد نص ساعة ونحطهم يطيبوا. هادي هي bon تاع اسمو، دوك نجيب هادي تاع الشليطه هنا. راكم منتشرين، خليه يبعر يقول مش يحب، انا راهو في ودني يندب على راسو حتى الغدوه. هيا هيا، هاو الفوق هاو المقروط، راني خليته يريح. نجيب بطاطا نقيها، بس نقطع قبل هاد التفاحة تاعي باش نحطها في الوسمو. قعدت لي هاد الحبيبة ماناش، ماهوش عزيز علينا. البارح دارت ميلتشاك، ماهوش عزيز علينا les fruits. شكون ماهوش عزاز عليهم les fruits في رمضان؟ يغلي شوية و نبدا بالسليطه، نبدا باسمو. عجبتني الجبة تاعك والله، ميرسي. الله يبارك عليك، ميرسي. واش درتو فطور؟ واش طيبتو؟ اختي دير طاجين حلو من القلب تابعتنا، جلبانه حريره طاجين الحلو. بصحتكم اختي. حتى اختي راهي دير مش عارفه، حتى راهي دير مش عارفه. OK الوصفة تاع les quiches في اليوتيوب اكيد عمري. كتبي لي كيش لولو دارت لكم 3 موديل، وثلاث تلقاي la quiche كبيرة دوك نحطهم يطيبو. ماهي 6 مازال حال، مازالو 2 سوايع. عمري يا عمري، شحال عزيز على قلبي، يما شحال عزيز على قلبي، شحال عزيز على قلبي، عزيز على قلبي، عزيز على قلبي لدرجة لا توصف. اليوم ندير له التفاح يا اختي، عزيز على قلبي. طاجين حلو، عزيز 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 على قلبي. هادو خلينا زوج ناكلهم باش ما نديروش بزاف encombrer. عزيز على قلبي. انا درت الحميص السلطة ولا رانا فيها، وديت ميموزا تاع البيض مخلطتها اختي، نسهيهم للدقيقه الاخرى بالمواكل. خصنا نجيب تاعي راني في الفايت، خصنا نبدل. نجيبو تاع البطاطا، سكتو تخلط جيني. راه ما غديروا معايا كلش، نديرو كلش كيف كيف، بطاطا بازو، سلطة، حميص، نحب كسره فطير. والله غير قلت نديرها ملي بدار رمضان ما درتهاش، مانيش مامنه، مانيش مامنه روحي واش راني ندير. Bon ما نديرش هادي، ندير غير وحده parce que نديرها. البارح وانا رفدت وحطوا في الليل ومانيش نتقاسم معاكم كلش. دوك عباكم وحال حطيتي في فمي ولا في عيني ولا هذا يشوط. هذا الفلفل تاع جامايكا كارثة. نقطعو صغير ونخليه يطيب معاه بعقل ساعة هكذا، ونخليها يطيب petit peu. يخ شحال واعر يا اختي، ديما كشاو يريح. بصح كيش يجي في الشليطه دوكا مع الخبز تاع التركي ما عندي ما نحكي لكم اختي. خلي نهرسو اليوم، يحرم نقول يقول الحار. والله غير درت له جامايكا في الثقيل. سنا هكذا هادية ندير الشليطه وندير السلطة تاع الفلفل. هاك la robe vous va à merveille. Merci حنون. شتي شحال يجوني جبال قبيل. افوس افوس حنوني، افوس افوس مكتليت. الجزائريين حول العالم والهجرة. OK والمانيا OK. ما تقعديش تعاودي لي في les commentaires، ماذا بك سعيدة، احترمي حالك. ولا تحترم حالها. فاز وهذيك l'appareil لي موراك اللي طيب وحدها. هذه ال air fryer حنونتي اللي طيب، ماشي اللي طيب وحدها. تاع Thermomix هذيك دير كلش. هذيك في بلاصتك تنوض تشطح تغسل. قولي له افوس افوس، عم بالك تهضري على المقلاة الهوائية. Yes هاد ال air fryer ال Thermomix c'est pour لولو، not for me. It's not for me حنونتي، it's not for me. هذاك ال Thermomix c'est pour لولو اختي. انا خاطيني ما نعرفش même pas كيفاش نشعلو، نحبوش بصح لول. يا يما داك الفلفل تاع جامايكا ضرب لي direct للداخل. راكم تشوفوا جعفر العمدة فازو، رانا نحبوك من سطيف. انا نموت عليكم اختي بعدا من سطيف العلمه. يا وختي يا وختي الفواره العزاز على قلبي اختي. يا يما يا يما تقولي لي سطيف نتكهرب. احلى ايام اختي، même في جيجل كانوا يجونا احلى ناس. انا نموت عليهم السطايف والبرج. صح سطيف كثر، قسنطينيين تاني كثر كانوا عندهم les buvettes. نديرها غير هكذا هاد الشريطه، دوك نخليها له تتحمس تتحمل. والله غير تما نكمل هاد اختي وقت نايضه. خلي بنتي دوك تلحق تاكل. هاد برك ما تخرجليش خرجه هكذا تاع كاش. صبروا نشوف الزيتون الوسمو تاعي. هيا ديروا partage البنات، يستاهل ال live، راح نطيبوا كلش، يستاهل هاد ال live، ديروا partage عليه. لا لا يستاهلش هاد ال live. يستاهل normalement هاد ال live. toujours ندير زيادة مكسرات. نزيد نكمل السلطة تاع الفلفل ومن بعد نحط البطاطا طيب تاع la purée. ندير une purée. المهم هاد المزعبلات. الله يحفظك سيدي تي ديري هيكي، ما فهمتش. يطيب التفاح دقيقة برك ونطفي عليها ونرمي ويصير الطاجين الحلو تاعي جاهز. ندير سلطة تاع الفلفل وندير سلطة تاع ال betterave. يحبوا une bonne salade هكذا مع la purée مع هذيك، والعشيه وما تقعد لهم. على بالي دوكا la purée ما يقعدش للسحور، كارثة. دوك بالك نديرو من بعد نديرو شوية مسفوف. نشلل هكذا نجيه. واللي ما تحبش تفطر اختي يما الفطور تاع رمضان يما. نجيبو دوكا هذا خلاص حكايته، دي حكايتك وروح نرجعو ليك. مزيان عندنا السوبه الجامايكيه، نرجعو ليك هذا دوك نحط هذه هنا شليطه سلطة تاع الفلفل نروحو نخدموها هاك. يما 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 سنجي parmesan. اي ma parmesani parmesani tu capisci tu capisci capisci هم parmesani هم parmesani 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 tu capisci tu capisci. Salade César سكنت لنا في الدم، salade César ما سكنت لنا هنا، salade César وهنا السلطة تاع الفلفل وهنا السليطه وهنا السلطة تاع ال betterave. Sal parmesani parmesani oh j'adore le fromage parmesani. انا نحب ندير les câpres بصح بنتي ما تحبهمش، دير les fines. والله ماذا بيا ندير les câpres بصح elle veut pas، ما تحبهمش. Parmesani parmesani tu capisci شاطرة خمس tu capisci capisci ياكلو اختي. كي تكوني شاطرة اختي والمسيو كي يجي فوق الطابله يبعر واش ديري اختي؟ انا ماشي من هذوك النساء تاع اللي يقول لك ما نطيبش ما وبعد يروح عند الناس كيملهم. حنا نحبو ناكلو، نحبو ناكلو حنومتي. كلمة ما ناكلوش ما ناكلوش ما نطيبوش، راجلي ما يحبش ما ياكلش. اي ومن بعد راح ندير تاع les تاع ميموزا كيف كيف اختي نديروها. اختي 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 نزيد لكم اختي اختي اختي. شحال نحبهم هاد البلاد، نعشقهم عامور والعمور تاعهم في قلبي. يانا يا الكاطو يندار عمري. حنا من صحاب اللحم salé sucré salé اختي. قلت لكم نزهيكم هذا رمضان اختي. نروح ندير ما نديرش الماكلة يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. يزعفوا فيا من الدار يحاوزوني يا اختي يا اختي. ولادي يحاوزوني من الدار اختي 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 يا اختي. سنة نجيبها معايا واختي وراكم يا اختي. خليهم عندهم المشاهدين بزاف يا اختي. كل واحد عنا كل واحد والنفسية تاعو اختي. لا حبيتو تزيدو تروحوا لعندها، لا حبيتو تزيدو تروحوا عند بنت عمكم كارولين روحي اختي. حبيتو تروحي عند بنت عمك، كل واحد وال niveau تاعو اختي. انتي كي تروحي عند كارولين شوفي المستوى تاعك اختي. تشوفي live خير من واسمو اختي. شوفي علاش كتقولي خير وخير، انت مازالك خير وخير. انت بالك تقولي خير في المستوى التربية، في مستوى العيشة، في مستوى تربيه الاولاد، في مستوى الله الله هذا كل صباع بصنعه. هذه هي المستوى اللي تشوفي اختي. ما تشوفيش نسبه المشاهدة. دوك حنا رانا نهضروا الله الله اختي. Drapeau تاع الجزائر عمري. نتبعوا مستوى يا اختي. احنا المشاهده، قلت لك دوكا راني سكبت واسمو ديالي ملي نوض، وانا مادام ما عنديش les travaux يا اختي، وين تنفح لي نفتح. عنديش problème، رجعوا لي les emojis تاعي نشوف يا اختي. كل وحده ربي يسهلها، كل وحده تروح وين ترتاح. انا قال لك وحدك راني وحده وداير لكم موس وقال لكم شوفي بالسيف. واش جابك لعندي مادام كنتي لهيك يا اختي؟ واش جابك لعندي اختي؟ انا نطيب ندير ونحب نضحك، ومن بعد العشية قبل ما نكمل نلم العجينة تاعي تاع المقروط. تنفح لي نخدمو اليوم، تنفح لي غدوه الصباح، باش يجي قد ما يبسس قد ما يجي يهبل. اختي والله غير كلامك صحيح، ربي يحفظك. صح كل وحده تعبر على ال niveau تاعها اختي. مازلنا نرقص وما بالهم زعما يجي لنا تقول لك فلانه راهي مشاهده fort وطاقبه. ها وانتي باينة اختي، انا ندير لك الفلفل هكذا، ما نديرلكش حاجة اخرى اختي، انا نرفد لك الفلفل. هباك هذاك تاع جامايكا، الفلفل فلفل حار قتلني، انا نتبع في لولو ونندم هكذا هكذا دينا نصراني هكذا يدولي دور الليل الليلية ولو بعدوك عليا لا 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 لا. واش يا خو؟ تحياتي من تقط. اهلا، شكون لليلي ليلة؟ احنا انتي شكون فلانه؟ هما تعرفي خدمتهم les admins اختي، خادمين هادو ناس كملوا حياتهم على السوشيال ميديا، يعني انت لا قاتل ولا مقتول، فهمتيني؟ عندهم des admins اللي يجوا هنا دوكا يرفدوا لهم راهي فاتحة فلانه live، عندهم les comptables، عندهم خدمتهم هذه هي، فهمتوا؟ خدمتهم هذه هي اختي، ما تعرفيهاش اختي، عطاتك اسمك كتبي تخرج لك اختي، كتبي تخرج لك. هما خدمتهم هذه يا عمري، هما خدمتهم اللي نوطو ما يصيدوا، فهمتي حلو؟ هي جات تقول لك باش تعرفي الاسم برك وتروحي، يحبوا هما هكا خدمتهم، يعيطوا لهم الرفادات. انا بكري كنت نقول لهم porte madame porte monsieur، دوك بطلت ما عندهمش même pas، كنت نعيط لهم porte madame porte monsieur. التاو بالسلطة تاع الفلفل خياتي، دوك نزيد نحطها هنا اختي، هاد الطبسي تاع السلطة نديه ونهرب به. يا اما كشات الطماطم كشي تريح، ودوكا الشليطه الشليطه نحطها هنا، وهذه ومن بعد ندير لكم سلطة نزيد معاها السلطة تاع يموتوا عليها. السلام عليكم. وعليكم ما قلتم حبيبتي. Voilà. السلطة تاعنا نخلوها طيب طيب un petit peu. هادي كيما يقاعوش ياكل في الليل السحور يتشنشفها، parce que les steaks ولا purée ما بيش je sais pas، انا على بالي les steaks ما يقعدوش، بصح لو كان تقعد la salade هكذا tout ça بالك نشوف واش ندير لهم من بعد زيادة. نديرو une bonne شليطه ان شاء الله، سليطه تانيك. نخلوها طيب بعقلها. اللحم الحلو هذا وين درناه كيف كيف، هذا وين كملناه ما شاء الله. نزيد لها شريطه شوية نسمو. اللحم الحلو تاعي كيكا راهو يدفدف. دوكا نكملو السلطة تاع السلطة تاع كيما يقولوا الشمندر الشمندر نضربكم بالواعر. خصنا نجيب معايا شوية معدنوس وقزبر، لازم ندارو بيهم. ال flan تاعنا راه وجد bien sûr. نحب l'assiette تاع la salade، j'adore j'adore la salade. La robe تاعك راني نقرا غير la robe تاعك تهبل اختي. ربيع الدنيا تقعد تولي دير لكم les défilés de mode تاعي خو ندب راح تحرموا علينا. شتوني وكان جيت هكذا نقعد نتبع نقول يا هادو ما يحبوا غير البدعيات، يلبسوا غير البدعيات. بصح انا من داك نحس روحي بزاف à l'aise في ال sport. تحبوا غير البدعيات وكاع اختي كيما المصريين. رقصني يا جدع على 1:30. خلاص مازال كاين الشلاضه، هادو كنت خايفتهم بصح مازال تانيك شلاضه واحدة اخرى. اليوم برعاية les salades اقسم بالله. بوليا بوليا سلامة. يطلعوا هكذا الاسامي وكاع. دوك نعاود نروح نجيب لنا تليفون. ديروا j'aime البنات نشوف لا يخرجوا هنا les j'aime. هيا ça va والله غرام يخرجوا حق الله. هيا ça va فيها خير ان شاء الله. نحط les quiches يطيبو. نزيد معاكم 10 minutes ونروحو لتيك توك. شفتو جبت كاع السنيوات باش نخدم بيهم. عيطت لولو تيمو. تاع اليوم خسلو، نحطو les quiches يطيبو. لولو اليوم تهبل على الفطور. شوفوا الدخلة الواعره تاع لولو، هاي جات لولو، هاي جات لولو اختي، هاي جات لولو. شوفوا la salade شحال شابه. غدوه يسموني ندير les quiches. بصحتك عمري. شوفي la salade اختي، تبعوا المحتوى حنوناتي، تبعوا تخرجوا لالا تنسى. هادوك تسوفي جود عاوي الشر اختي من جميع وحده، هادوك يسموهم الهاملات. يا اختي كوني هامله وكوني شاطرة اختي. ها اختي ها، ودوك هنا خصنا نديرو غير السليطه. هيا قولوا لي دوكا طابله كيما هكذا تحطي لهم، والله الله زيدي la purée les quiches، هادي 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 هادي، روحي جيبي شوية برك هكذا سكالوب برك وديريهم لهم مع la purée، une bonne salade كيما هادي الخضرة نبيص لينا عليه خياتي. وزيد اختي راح تبيتوهم بلا فطور، والله ما تبيتوهم. ta robe est belle، الله يبارك. merci beaucoup ma chérie، ربي يحفظك اختي، ربي يحفظك اختي. لولو شفتي مازلنا خصونا شوية فايس. هاي تشوفوا راهي لولو في الصالون، هاي نديكم لولو تشوفوا رايها شوية في الصالون. روحوا تشوف الصالون، روحوا دخلت للصالون direct، روحوا شباب بصح عرفتي. imagine كنت اذا جبتي moins d'un sait pas كي شديها لك قولي الصح. يجوك بصح انا خيرت لك راسها وطول couleur انا وطابله انا طابله انا قاس. اقسم بالله اقسم بالله غير انا انت كنتي انت ديالي كي ديري دارك اختي bien sûr. هاي زعما يعجبها الشيء، هاي تتفلسف. انا بوحنا ملي قال la purée يا خو القهوة ديالي تولي هنا. لا لا جيبي طابله صغيرة، جيبي زوج. راح تكموندي دوك اختي، راح تكموندي les petites tables، كموندي باش تحطي قهوة ليه. زوج شابين بصح بدلي couleur. لا لا بصح حاجة شابه هنا، طابله تاع قهوة من طابله قهوة من. زيد جيبي لنا طوابل تاع قهوة. بصح ما فهمتش، قالوا لي ديليفري اليوم تاع احكي شباب هذا دلال دايرين نشوف بدلات باش تجيب لي معاهم شباب دلال. وش رايك في هذا واسمو؟ هبلتي بالقفطان كراكو. كراكو يجيك top هذا. لا تشيتشي نقول تخدمه لي هذا. واش بك اختي راح تتزوجي وانا ما سمعتش؟ لا رانيا اختي راح تتزوج رانيا بنت حبيبتي. روحي جابت ال matériel معاها، هذوك كاع تكتبناش. والله غير الجوع الجوع. رحت شريتها شفت لك انا نعقلها اختي. شوف يا ربي congélateur راح نفرغها. ايه الصبح هادي شريت boîte جديدة شريتها هاي في congélateur. سميك اي بعدي خليني نعلق التليفون نكمل طيابي. كي رايحة بلاصة ارواحي. وشنو؟ روحي باش تعاونيني دوك هادي البطاطا نديرها لك la purée برك la purée. واش طيبتي؟ طيبت كلش. c'est quoi le menu؟ كلش كلش. ما نفهمش انا كلش. واش المنيو؟ كاين الشوربة، les quiches، البوراك، هاد الشلايط كاع، والشوربة، البلعي، la purée ولا السلاك. واش بك؟ بس نحطو كاين السلاك. bien sûr جبنا السلاك السلاك، سيري نقطعك، روحي طيبي كاش حاجة شطيب حالك. خرجي عليا، خرجي عليا، خرجي عليا، بابا تحب ياكل السلاك، خرجي عليا. خرجي عليا، خرجي. نطيب لك طاجين زيتون. مانيش فرحانة. ما باستك واش مع la purée واش؟ ديري الصوص مالا. ما نديرهاش، ها هنا الشامبينيون والله ما ندير، انا عيانه. كاين اسمها؟ ما بدي راح ندير la purée. كاين الشامبينيون هاي ناشفة هاي. روحي ديري انت الصوص، انا ما نديرش. روحي ديري الصوص. هاي كاين double crème. اجري. هاي روحي هي. زعما يا ربك اختي. هاي قاعد ديري ديري. هيا. ايه حوايجك جابهم هيا زمري عليا اختي. دخلت لي من الباب كي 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 كي, كي سوبرمان اختي. اوه يا خا. قالت ما ناكلش ستاك وديري لي الصوص. راهي شمري على يدك اختي، وليتينا كيما les handicapés. هيا dégage اختي، ديري وديري وديري، ما نديرش. حبي ديري، روحي ديري. قاعد نجوز انا كاع، ديري زمري على روحك. هاي جايه، هاي جايه دير la sauce. نروح نبدل ال composition. اختي تعيي، وهادو الدوزان كاع راح نخرجهم منا، حنا حطانهم في الوسمو تاع الجار. مهبوله اختي، اختي مهبوله. قالتك هادي هادي وديري لي هادي، مهبوله قسما بالله. قالتك les steaks ولا purée، قالتك لا لا. دوك نقطع على كرعتي. فضحتنا يا خالتي. سنة نكمل يا خو، دوك تجي دير la sauce. مهبوله هادي. وختي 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 اختي ميموزا، كيما قلت لها جبت لها كاع la liste تاع المواكل اللي يتشهاوهم الناس، قالت لك لا لا. انتي قرا هادي على بالكم انا نهار نزوجها طحت خطيني، انا طحت خطي جدي عياتني. ايه جايه تتشرط. خلي شويه غدوه les mini pizzas. اختي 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 خلعتني. خلعتني. خصنا نقراو الشكوك. هاي جايه جايه دوك تجي دير la sauce champignon، نعرفها دوك دير sauce champignon. بيناتنا البنات هاد الماكله كاع تقول لك لا لا اختي ما مسقط في مخها، يا زمري على روحك تمسخير. إيه كيما ما تقلقيش اختي، هاد الماكله كاع يديك وتقول لك هذا ما كان، انا ما تجيبهاش steak ب la purée الله الله و les steaks، تروح تزمر على روحها اختي. بعد تروح تتزوج عند الراجل تقعد تتقلش عليه. انا ما طلعليش في راسي تمسخير. عند الرجال يروحوا يكسلوا روحهم، يجيب لها الحطب طيبهم، وجينا تزمر على جدي انايا. قالت les steaks ماشي ملاح، روحي انتي وفهمي دوك يا dégage. انا شفناها المراه كي ما تشبعش اللحم عند والديها، تولي ما تعرفش تفرق بين séance steak ولا وال filet ولا تاكل القدي، تقول لك راني ناكل في الكامونبير. ما تعرفوش، حنا ناسيو نعلموهم كلش، نبعتوهم واجدين. جايه تزمر على جدينا يا ضحكني. ما شتيهاش اختي، مهبوله اختي باش تقول لي ما شاء الله الله يبارك من الصباح وانا ضلوعي، ومن بعد الصالات قعدت تقول لك خيرت انا وموديل. والله غير ندخل فيها الصبر وغير نديرها شغلي، راني نشوف فيها تحلبت لونسات، راني نشوف فيها، راني نشوف فيها تلونسات قاسها التحلاب نمصعيكا. اختي اختي قاعده نعطيها الليسته الليسته الليسته، ومن بعد قالت لك هادي مريضه هادي على بالكم والله العظيم تمسخير. ومن بعد تروح تاخدو كيلو يوكل لها الحطب. كولي تمتعي بالستاك هنا، تمتعي عند باباك ويماك، تمتعي بالستاك هنا اختي. من بعد تديه تولي ديري له deuxième économie، يكهمك غير بالكاطو وجه البق. وتش الكرافس. نقولها في وجهها ماشي معاها، توحدي ربي بنتي عمري. يا ولدي هاد التربية كاع تربيه يديا. يا ولدي قالت لك قولي لها الله كنتي اختي، انا هي ال boss في هذا الدار منك صح. قولي لها في وجهها راني موت بالخوف اختي، انت مريضه انت، زعما كي دايرة في بالك انا زعما كي دايرة في بالك انا دوكا بنتي نرعد منها. انت مريضه اختي، ربي يهديك ان شاء الله. تموتوا لي في مواستغنا. واختي اخ قالت لك الستيك، قالت لك لا لا. تجي يا اختي تكسر تشمر. انا دوك نحط البطاطا ونخرج منها نروح نتكسر في الصالون، نفتح انستغرام والتيك توك. خليها تجي هنا توري لي حنة يديها. ارواحي وري حنة يديك، ارواحي. رانيش نهضر في دارها اختي انا، هاي تفتح ال live وتسمع. افتحي فيسبوك واسمعي. لي طالي تبدل لقات البيت تكذب، واليوم جاب الحوايج موندغات هكذا حوايجها على بالها. قالت لي bon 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 bon، رميت لها الحوايج كاع عندها هكذا حوايجها. مزية جاو مطويين، مزية جاو مطويين. بابا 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 جاب لي قريب 10 ساشيات تاع حوايج من laundrette. مانيش نغسل في الدار، كنت مع les travaux وال jardin كاع كاش وين ننشر حوايج كاع ديالها اختي. جاية تزمر عليا تقعد فوقها، تجي تهبط تاكل وتغلق، تغلق فمها. خيمة الباباصه هادية مسخير. نوضو ديروا البيض نتوما. شوفوا هاد الشلايط برك راني درت l'affaire. نموت بالفرحه، حنموت بالجوع. ما صحت البارح ما والو. وانا انا ماشي بزاف تاع les lasagnes كاع، mais هي حبتهم. اليوم طيبت واش حبيت. En plus la purée c'est léger. خو شفتوها كيفاش لي ما لحقتش، ومن بعد تعاودوا عاودوا ال live. شوفوها كيفاش تبدا تكسل. قالت لك هذا ما كان المفيد، قالت لك بديت نبدا لها هادي بالمفيد. قالت لك قدمي نشوفوا واش تخدمي. la recette في اليوتيوب هادي تاع ميموزا اختي. وين نقدمك؟ نزيد ندخلك عندي، ندخلك راسك هنا اختي. هاي باينة اختي la recette في اليوتيوب. تدخلي عند فازو انت abonnée عندي وخرجتي من الغرقه. انت عن بالك حنا نفتح live غير باش نقصر وكاع ونتمهبلو كيما بعيد الشر يا ربي. نهضر لك لغة واحدة ونفيدك، وراس يما غير تخرجي من عندي غير بالفايده. راني نوعت اليوم في الطياب اختي باش حاجة لي نمسها ناكلها. هي بزاف ولات طيب كيما تحب هي. توكل لينا في les lasagnes، انا ما ناكلش les lasagnes. راهي مع التاس الله يستر. اعطينا الوصفة اللي ديري فيها. اكتبي سلطة الميموزا فازو، اكتبي سلطة ميموزا فازو تاع البيض، اكتبي سلطة ميموزا. او شعلت الفرن ما درتش ليكيش، صبري تلفت لي جدها على بالكم. هامني كيشه، نوضو تشبعو روحكم ب les quiches اختي. من رمضان كاع نعتصمو، نضربوها السمانه الاولى كاع اعتصام على الكوزينة. ضربو ضربو. هيا البنات هيا. الشليطه شويه، نزيد نخليها هكذا تتحمحم. مازال غير بلاصة تاع الشليطه. ايه ما خليت ما طيبت اختي، راني les salades تاع الدنيا كاع درتهم اليوم. راح ندير des steaks entrecôte مع la purée. بصح درت les quiches، درت البوراك، درت اللحم الحلو، اللحم الحلو درتو معاكم، طاجين الحلو درتو جديد، ماشي نتوما صحاب تاع دير في الكوزينة و تاع رجع للفريجيدير ناكلو الصومبيت. انا البارح قريب هبلت، تقعد لي كارطوشه الاخرى السحور ونحب نسحر به. خلاص لي البارح في الفطور انا ناكل وكخلالي غير الزبيب فيه. نزيد نخليها شوية، غدوه نزيد ندير البيض ونزيد ندير بها، نقعدو شوية. هادي يموت عليها عون شو الراجل، شتوه نهار قاعدتك هو يخدم اختي، لازم ياكل. مهبوله نتيا الصباح ويخدم. شتو ال live اللي درتو لكم قبل، خدم لي كاع الدار اختي، دار لي طلع لي كاع الوسم اختي، يستاهل mon mari. بعيد الشر يا اختي، راجلي لا كاوري، بعيد الشر اختي، انا ما نحملش الكاوري. انا نحب الراجل يقول لي نحبك اختي، بعيد الشر. هي تحلى حنوتي كيما يقول لكش عمري وما يقولكش هادي انت مريضه اختي، بعيد الشر كاوري. انا تزوجت داوني من الجزائر اختي، ماشي تزوجت هنا، انا هو حبني اختي. شتيك la question تاع راجلك كاوري اختي، ما فهمتش انا علاه اختي نديه كاوري، فهمتش علاه ندي راجلي كاوري بعيد الشر يا ربي، علاش علاه تنحبي لي الشر؟ نديه كاوري contre عليك ماشي خلاطه ونموت عليها يا خا. شحال نحب هاد la salade. واش راكم مقروطه قلبي؟ مقروطه راني حابة نضرب دار الباغي بربي ان شاء الله كي تطلع عجوزتي نضرب دار top الباغي اختي. راني حابة نضرب دار الباريس، كبر السما، غير راني حابة نضرب دار الباريس. واش راكم العمر؟ الكبده l'essentiel الحب تاع فازو انتو العمر ديالي انا. لا لا اختي بنتي والله ما تديه كاوري، تموت يا بنتي تنافيكي حنونتي، راهي جابت لك راهي تخيط في الكراكو، راهي دير في القفطان، وراهي دوكا تواسي، راهي غير الطب. ومن بعد توري لكم بنتي تديه كاوري علاش هبلت اختي، راهم يتراماو كور هنا يتمناو الصبع ديالها اختي، وتولي لهم لاله ويستسلم ويولي سيد يرجعها لاله تنسى وترجعوا سيد الرجال. صح تحب لي يقول لها je t'aime، تحب لي يقول لها عمري، اقسم بالله مريضه اختي. مربي لك انا بنتي باش تديهولي كاوري، انت مريضه هاد التربية وكاع تديهولي كاوري، بعيد الشر يا ربي، بعيد الشر يا اختي. خصنا غير الكوار، بعيد الشر اختي. لا هاد التربية كاع يتيكو وهاد الشيء وهاد الكسار راس كاع باش تديهولي كاوري، بعيد الشر اختي والله ما تدخل داري. هي ما ديرهاش اختي، بصح والله ماني داخله دار اختي. ديروا في المشاكل الطفلة. le temps نقشر البطاطا. هيا اجري ديري la sauce، اجري. هاي جاية دير la sauce، الله يبارك بنت بلادي مرا ونص اختي، هكا في الطابله اختي. اختي اختي مريضه اختي، درت الشليطه، طاجين حلو، les quiches، البوراك اختي، طاولة منوعة، وزيد la purée، la purée ونقلي les steaks. دوك نزيد نكمل نغسل هاد المواعن. حنوتي ça va pas اختي. رمضان يا اختي زيدنا رمضان. انا كنت العام كاع وانا نقول لكم راهو جاي رمضان اختي، راه جاي رمضان، راه جاي رمضان اختي. نحبس الطياب على الحلوة اللي نديرها بعينيا مغمضين، على الحلوة نديرها بعينيا مغمضين اختي. ما عندي les commandes، ما عندي ودني، نخدم حلوة 12 12 15 15 حبه للدار مع داك الصالون. دوك تجي لولو تقول لكم واش راح تخدم هي حلوه. دوك نبدا غير نتجر في البطاطا، ما تبداوش تعسوا فيها. تحيا الشعب الجزائري bien sûr، لي صبت ديه وليد بلادي بعيد الشر اختي، يقول لها نحبك ونموت عليك اختي، تقعد تتلكلك وبعيد الشر اختي، تجيبو يبدا يهضر بالانجليزية ندخل به في الحيط. انت مريضه اختي، انا نربي فيها وشدتها في الدار ودايره الدار ولا تشيتشي وكاع، وندير لها واش تحب، من بعد تاخذوا لي كاوري. علاش هبلت؟ علاش كي تشوفي بنتي بال tatou كاع مخلوع زايدة هنا وكابره هنا اختي، ما خاطيها ال tatouage وكاع بعيد الشر يا ربي. سوفي شعق ما تهرب من راجلها، ما تهرب من دنيتها، منو اختي خاطينا اختي. السنانه هذيك دوك نشللها، ما دارش نتوما كلش طراطوه. ديري لها سفير bien sûr، ندير لكم السفيريه حنوتي كي يخلص رمضان نقلبها يوتيوب. صبري اختي كي يخلص هاي يطيبوا les quiches. كي يخلص رمضان حنوتي ندير لك اروع سفيريه بطريقة فازو، نديرها لك بطريقتي تاع لا تشيتشي. الخبز هذاك ونرجعو لكم تشيتشي. دخلوا abonnez عندي، دخلوا راكو عيان دوكا، راكو عيانين من رمضان دوكا، بصح موراها ما ندوم لكم غير انا. دخلي القناة تاعي même لا كي جايزة دوكا وكي خارجه، دخلي للقناة اختي، دخلي القناة حنوتي. دوك نزيد نجيب tapis مدور، واش رايكم نديرو تحت ال meuble télé؟ انا نموت عليكم، ندوم لكم غير انا. كثروا لنا الدنيا بالقلوبه وكثروا ال partage اختي، قولوا لهم بلي نتوما مهتمات ليلة النساء اختي. ندير la purée، نديرها لنا ب la crème fraîche. شحال راهي الساعة عندكم؟ والله غير راهي 7 حنوتي، مازال ساعة ويأذن. خلاص راني كملت، دوك نحطها طيب البطاطا، راني كملت كلش. دوك نحط الشليطه الستاكه ماني حطيتهم لها في الوسمو، les quiches راني طيبتهم دوك même البوراك دوك نطيبو اختي، نطيبو نص ساعة من قبل. دوك نوجد الطابله، طابله كلش هنا، نجبد غير service واحد اخرى من هيك اختي، ونلم من بعد جاب ربي نلم معاكم la pâte تاع المقروط، دوك نختمو بها ال live. هاتي روحك شوية، حطي روحك. فاش نحط روحي اختي؟ علاش نحط روحي اختي؟ شوفي شوفي عينيك اختي، علاش نحط روحي اختي؟ عندك حاجة تحبي غير تعيدي والزفيط والتعيدير والسبان والتطياح والرجاجي اللي يجيبوا لكم في الرجاجي، تقول عمركم ما شفتوا رجال. انا ما محتوى وقاعدتكم وماغي وقاعدتك 51 سنة تموت ويجيبوا لكم راجل تقفزي. علاش اختي؟ انا هاوليك علاش نحط روحي اختي؟ انا عندي المتهتمات يتبعوني. انت تجي تقرا ما وحده سفاجه تحب تدير الدار وتبلعطو من داك بالطياب تجي لعندي. قالت لك حطي روحك، ماني ندير والو اختي، من الصباح وانا حاطه روحي في الكرسي. ها عييت. ربي يحفظكم المهتمات، قولوا لا تغلق فما هذيك جات من الصباح حنا لاباس بينا، جاية دير لي في النميمة اختي. ما نكثرش la purée. لولو مانيش حبتها، لازم نكمل قبل ما تهبط. صحة فطوركم، ربي يحفظك فاتح. نزيد شوية ونسليهم يا اختي. صحة فطوركم، الله يسلمك حنونتي اختي، يسلمك عمري. نحط les salades يبردو. اختي نموت عليكم اختي من قلبي، من قلبي نحبكم اختي، ما فهمتش علاش تقول سكنتولي في لا اختي، ما فهمتش. نموت عليكم نموت. تجيبني ميمتي كل يوم ديرنا فصيصاتهم في la purée، شحال تجيبني انا واختي فصيصاتهم. تعجبني الطياب تاع ميمتي كارثة. ديروا فصيصاتهم. نحطو يطيب معاها اختي. ها هاكا. نغلق عليها دوكا هكا، نحطها يطيب، ومن بعد واش نديرو؟ صحة فطورك العمر والكبده اختي، ربي يحفظكم ان شاء الله ويبقي عليكم الستر ان شاء الله. اختي هاي قعدت غير الشليطه. اوبا، نحط الشليطه تاعي هنا. عباكم على ما هبطش دوكا، قلب البيت ومقلوب، جاب الحوايج وخليتهم وزاد تيمو دار رايو كيلحق على بالي. هكذا باش ما نشارجيش الطابله. زيت الزيتون تاع البلاد اختي. هامليك les salades. ها واش رايكم؟ قولي راجل كيدير ريجيم. اختي نموت عليه السمين اختي، نحبو هكذاك مبعبص كيما بابا الله يرحمه. كنت نلعب له بكرش وكنت صغيرة، نموت على الكرش اختي. شغل كي نقول له دير ريجيم شغل ما درنا والو، نهار كاع وانا ندكلو بالعاني غير باش يسمع. نموت على الراجل السمين، نموت. يقول لك كاع بخيرهم الدزاير يموتوا على البقارين، من جميع بقاري اختي عندهم كرش. اختي يا اخي تحبي تزليطي باش قاعدة تحبي سليمي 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 يا اختي، تجيو فارغين ما عندك ما تندبي به، malgré انا ما نسحقش وكاع يتني c'est la vérité. اختي انا نحب العليطه اختي، يقول لك مول العليطه مول الشكاره ويفورني، ماشي كيما الرقيق بخيل. يقول لك الراجل اللي ماشي سمين دائما بخيل، اقسم بالله. يقول لك الراجل الرقيق دائما بخيل، حق هذا العهد وربي شهد. يطيح عليك غير راني ريجيم، راني ريجيم، راني ندير الجيم، راني ريجيم، راني ندير الجيم، راني ندير ريجيم. واش تندبي به اختي؟ تكوني انت حابة تاكلي ويقتلك غير ريجيم، تولي ديري معاه ريجيم، يسميك ريجيم. خلينا لكم ليكم يلقي الزوحات la taille والسمانه والشيان وهذوك المتر، هذوك المستكناوات. هذاك يخسر الله ما يخسر عليك ساندويتش. وين تجي خارجه معاه يقول لك راني ريجيم، بلا قسامك ما توقي ريحه ال restaurant، بلا جدي يماك ما تشوفي ريحه ال restaurant، غير تندبي حناك تجوزيها في الدار السلطة. قالت لك قولي له يشيان انت مريضه اختي، انا كان في الليل ما نلعبش في هذيك العليطه ما نرقدش، وحق بيت ربي غير مخطوبه، وحق هاد النعمة، وحق هاد النعمة غير جاي يخطبني وانا مازال لي نطلع فوق الكرش تاع الحاج ابراهيم ونلعب له هكذا. وليدي تيمور راه يديرها، اقسم بالله غير هكذا العليطه تاع الحاج ابراهيم كان يضرب غير من طريقوت قدام هكذا، كبش في نضربو كبش في السمانه، كبش وعتروس، كبش وعتروس اختي. اختي لو كان ما جاش مبطبط كان مشي، قلت له الرب اقسم بالله، قلت له غير ندموندي ال divorce لو كان ما تسمعش، لو كان ما نشوفكش هكذا نموت. انت مريضه اختي، انت تشيني ولي اختي واش ندير بيه اختي؟ تقول نشيان باش تقعدي تشوفي له تقعدي تكحلي عينيك، واش تندبي في الراجل انا يسيان ولا يسمان؟ واش حتى باش يعجبك انت يا اختي؟ انا عاجبني، انا كان عيني فيه مشيان اختي، ما نطيب له ما نحط له، نحبو نبنبن. اختي نموت تبنبين، صحاب الشكاره جيبو هكذا يقسمك الفيستا تاعو دايما هكذا، وكي نروح نشري يعطيني ال carte bancaire اختي. سالي على نناك، قالت لك وحيد الشاي. باش تروحي تدي راجل هكذا نرجعيطو يمشي بالكارطه ديالو، يمشي تمشي بالكارطه تقعدي تندبي تخدمي صباح وعشية. dégage يا جدك، dégage يا جدك، غير ما تخلطيش فيا. إيه طوليتو تهضروا على السمانه وعلى الشيانه ويا كل راسك. على باش نحشم اختي، c'est la vérité. علاش ديق اختي؟ انت سيرا كي خديتو نرجعيطو على بها داقت لك يا اختي. انت ديتيه نرجعيطو حبس قلبك، هاي داقت لك كاينين نهضر انا ما دخلنيش فيك اختي. اللي تهضر t'assumer، اللي راهي تحل في فمها، اللي راهي تحل في فمها t'assumer. انا تجي تخلطي فيا ما نخلط فيك. ما شاء الله عليك، ربي يحفظك. ليش ta jalousie؟ ها ما شكيتش دوكا. هاوليك اختي، هاوليك هاوليك، ها قالت لك راهو المقروطه وختي. يعني انت عن بالك انا titre نكتبو صح من داك ندير les titres باش نبعصهم اختي، بصح لا لا المقروط هاوليك اختي انت تانيك. ها يا على بالكم المطلوع المقروط قد ما تخليه يريح حنونتي. ها المقروط تاعي اختي. من بعد نقعدو راسنا ونقعدو روحنا ونزيد نجيب لكم الحكايات، نقعدو نقصرو في رحبه اختي مع المهتمات، اختي مع لاله تنسى، اختي مع لاله تنسى، مع لاله تنسى. حنا ما ندوروش مع القلوطات، القلوطات ما نحبوهمش اختي. حنا القلوطات اللي مرض لينا دوكا وجات دوكا من الصباح، حنا لاباس بينا دوكا. هذا وين ناضت من الناس المفعوصه، المفعوصه اللي تسب دوكا، هذا وين ناضت من الناس اختي. انا والله ما نلومها، وعلى بالي يماها راهي تسوفري بها اختي. واش نزيد لها؟ واش نزيد لها يرحم بابا؟ يماها وحصلت بها اختي. أنا جاية نكمل الصبر، أنا نسقم برك دنيتي دوك نحطهم direct باش يزيد دوك نخرج لكم les quiches. أنا ندير l'espace باش نخرج les quiches وباش نبدا نقلو البوراك. صبروا عليا أختي برك نسقم طابلتي، البعبوع تاعي يحب ياكل. صبري أختي، اللي قالت لي ديري le régime، ندير له حليسك ماشي ندير le régime. ومن بعد تقولوا لك ماشي راجل، ماشي راجل. نتوما الرجولة تاعكم غير الراجل اللي نهار كاع نتوما دير ريجيم دير la taille، هذيك ماشي رجوله. كي تروحي تقولوا له دير، كاين مرة تروح تقول الراجل دير ريجيم. اختي كنت انا نخاف نحشم اختي، ما رباونيش ماليا هكذا. لا نزيد نقول له نحبك عندك six pack هنايا، ياك تلعب على روحك. لونا صحة فطوركم يا سلمك عمري اختي. يما الشام يطيبوا، يما les quiches كي الشام يطيبوا. راهم يطيحوا في السنيوات تاع الكاطو. ها واش نكره اختي يا خياتي، يا خيتياتي، يا خياتي نكره غير السنيوات تاع الكاطو. المعلمة راه حلي حلي ديالك، ما تخافيش. هاي جات لولو تددا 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 تددا. قالوا لي زعما كي كنت نواسي ونشرك في فمي، قالوا لي لا كنتي مرا هضري قدامها، زعما دايرين يخاف منك. واش كنتي نهضر فيا؟ كي قاعدة نقول تحل في فمها، كي طوح عند راجلها طوح طيب له، جاية لهنا. هذه هضرتها كل يوم. الهضرة تاع كل يوم، جاية تهضر وتقول لك ستاك وما ستاك. bien sûr نقول لها من اللي نوض اختي باش رجعتها لاله تنسى، من اللي نوض نخبط فيها بلا. donc bien sûr كاين عفايس بزاف ما نقولوهلاش، ما تدخلوش بيها اختي، ما تدخلوش ندخل فيها ب malgré. والله شوفي اللي طيبتهم دوك اللي كيشبع قليل. دخلي عليك. هذيك الضحكة على بالك شحال نكرهها. على بالك. قسما بالله غير من قلبي دوك يشدوها لي. نضربك من الكف. احكي لي برك القفطان. ايه لازم لي قفطان. علمناش. يا ودي كنت دور عندي. لا لا حبيت نعرف. راح نزوج. بالك تروحي هذيك كادير جابوني وكي دايرة في بالك تروحي. وين بالك قداش؟ بعتولي الصعاليك ندب عليهم اختي، ندير لهم la pub. ما نحبهاش هذيك نوال او ناريمان ولا chanteuse، ما نحبهاش اختي، وحده من السمعة في الجزائر ما نحبهاش. انا جاية تغني في الجزائر بصح ما نتبعهاش. نحب كادير هي اختي ما نخدمهاش، صافي dommage. ما تروحيش؟ ما اختي ما. وما اذا كنت رايحة لهذيك البلاصة واش لبست انا قفطان في هذيك البلاصة من نيتك؟ روحي ما تروحي سولكينغ باين تما تلقاي قوم الجزائر كاع تما يعلموا عليك يا اختي. تعليم سلام وتحضيري، ربي يخليها فازة وربي يحفظك حنوتي. هاني وجدت لها دوك قعدت لها غير la purée خلاص، دير الدار كاع درتها. ما حبتش طيب. قلت لكم ما نطيبش اليوم، قلت لكم ناكل واحد. عندي بوطه كبيرة. لا لا انت ما شفتيش ما تعطيش، راهي في الدخلة برك. هذه crème fraîche. دابا بعثتو جابها لي من الحانوت، جابها لي من هيك مسكين. ايه خلاص قاعد بال chariot. راهي بصات شي لازانيا. نحيها اختي باش نغسل. تحشموش. انا كنت طبطبت ووجعتني كاع. لازانيا تاع الزمر ديالك. لازانيا تاع البنينه. دوكا باش نسربي ليك شو كاع. ماذا بك؟ عباكم كيقصر ميزاني موعني كاع خرجتها. وحق الله هنا. هنا. Dave, get out my room. Stop it. تيكسر البنك باش يتهناو. هاد غير يصوتو في ترامبلين. حتى اللي قاعدين يصوتو شوية باش يتكالماو. شتا. انا باش راح نكرازي انا هادي دوكا. عندنا l'appareil باش تكرازي جدك، كنت نحوس عليها parce que خلاص لنا. ما تقولش بكره ما يتيها. هاي ليك. هاتي لما. ما تديرش. يخليني نديرها انا يدي خفيفة. مش انا نرعد خلينا نغسل الماء عنده. أوه les quiches يا يما على les quiches، يا يما على les quiches، يا يما يا يما عليك. بعدي منو. يا يما عليكيش، يا يما عليكيش، يهبلوا اختي، خطفوا العقل ليكيش. شوفوا راجلي غير الطياب والماكله وحاجات واحد اخرين بزاف. كان غير جات في الطياب، كان غير جا غير راجلي غير في الطياب والماكله اختي، كان راني متهنيه. اختي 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 اختي. دوكا البوراك نزيدو الله الله هكذا اختي. خي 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 خلي فم مسطور، خلي فم مغلوق، خلي الفم مغلوق اختي. هذا نديروه هنا لاصوص، من بعد هادو ما نحطوهم نلقاو لهم بلايص. الخباب الزمر هيكا les quiches نغسل المواعن. ندير peppercorn sauce ولا ندير صوص تاع ال mushrooms؟ دبري راسك اختي. هاد المقله ماشي ولا المقله تاع البوراك، لا لا. قولي لي. جاب لي ربي انا خلاص دوكا فيسبوك درنا بزاف، نروحو تيك توكي. جاب لي ربي نروحو لتيك توكي، ما تيك توكيتش اليوم. جو معايا نروحو تيك توكي وشوية، جو معايا لونا ديري اللي تحبي. انا ما بيش ما نعرفش ديري ماشو مع الستة تجيب الخبز. ما تحبيش نقطع كيما انا، نحب نقطع عندك باش ما يجيش طويل. خلاص شتي فريناها في الطريقة. حطي اللازانيا هذه في باست نفسي هذا صعب. هذه direct on mange. رحتي زدتي جبتي لي ليا وقتي انا ما فهمتش وين نحطهم. تهلاو في روحكم صحاب الجزائر، صحة فطوركم ان شاء الله، ربي يقنعكم ان شاء الله. هكذا الحباب bisous، اللي تحب تزيد تجي تكمل معنا تيك توك يجي. C'est quoi le nom؟ فازو حباش، انا رايحة ليه دوك. فازو حباش عمري، هياي عمري. عاودوا رجعوا لي القلوبه هنا لولو، القلوبه ولي جام ولا ولي اليوم الصباح.